علقوني بالشجر، لو جندلوني بالحجر، لو جرجروني عالجمر، لو مشوني فوق الشوق وبين الحفر، لو نزلوني عالقبر، ما تخلى عنك يا الجواهر يا قمر. صح لسانك، القصيدة تهبل. عجبتك؟ اي، وتراها موجودة على القافية. من أي بحر هذه ها؟ هذه من بحر قزوين، مزرقش ببحر الميت والبحر الأبيض المسوطس. لكن بعمري ما سمعت بهذه البحور. هاي البحور ما يخوض بيها إلا الشعراء الكبار المخضرمين اللي مثلي. ما شاء الله عليك يا حسن، شاعر وتفهم بالمشاعر. هذه وجهها علامها مستعجلة. واضحة؟ قوك يا جواهر، قوك يا حسان. هلا يا بنت الأجواد. علامك مستعجلة، عسى ما شر. يقولون الشرطة بمجلس أبوي وما دريت وش السالفة. شرطة؟ وش بالشرطة؟ خذيني معك، ودي أعرف وش السالفة. أجل يلا تعال يلا. جواهر، كان ودي أقول لك قصيدة ثانية، وين رحت؟ شرطة؟ إي